ويطلعوا تاني يديروا القرون، يوليو ب80 و5000 درهم، 100 120. واخيرا الخوت وصلت بخير على خير. جيت هنا نوقف حدا هاد الدار اخويا هي فين كندوز الغوط. السلام عليكم، واش الخوت كي دايرين؟ كلشي بخير؟ هانيه كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير على خير. اليوم ان شاء الله فيديو غادي نشد الطريق لورزازات من مراكش لورزازات، يلاه في اي تورير بشي 5 كيلومتر تقريبا. انا دابا الوجهة لورزازات، ها هي الطريق كيف تشوفوا معايا السيماتي. جيت نسيو في هاد الطريق هادي ونقول لكم حتى ال consommation ديالو، نقول لكم شحال. المهم شفتو بعدا درت ال plein 80 درهم ال plein ديالو، درت ليه في ال trip ديالو ال zéro، رديتو ال zéro باش نعرف شحال ال kilométrage ضرب بهاد ال plein ان شاء الله. ها انتم اخوتي البياسه اللهم بارك، البياسه اللهم بارك. ايوا نصوروا بها الطريق ونصوروا نديروا في واحد الفيديو ان شاء الله، نشوفوا كيف يطلع هذا النهار. هذه هي البياسه SH من الشبيهة ديالها photocopie هوندا SH. يلا نخليكم دابا، يلا فت لكم يتوري باش نشد الطريق. خليكم مع هاد الفيديو، واخا كاين الصهد mais ماشي مشكل، فوق الموتور جو زوين. يلا تبارك الله عليكم، بسم الله توكلنا على الله. اللهم بارك. الخوت كتصوت في الطريق، بسم الله. او لا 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 كتشوفوا مزيان دابا. ديال تيغدوين لا تيغدوين اللي من ورزازات نيشان. دابا هادشي كاع كله هو فتنة. السلام عليكم خويا، بخير هانيه الله يحفظك يا ولد. لا ماشي شي double بالعسل الله يحفظك. هنا اخويا. شوف ديرها direct عندك تحيد ديك القطرة الاولى. الله يسهل عليك. الله العسل شوية ولا شحال من طوبة كدير؟ ما كنديرش انا كاع السكر ندير العسل. الله اخويا دير جوج معايا داك السكر الابيض انا كاع ما صراحة ما عرفتش. الحلاوة بغيتي داكشي هذيك شحال السكر كدير. تطلع بها. نطلع الماء هذاك اللي بغا خويا يدير ليا الاران، انا ما كاين. ال niveau ديال الماء واحد. السيماتي اللهم بارك، باقا double V لان مشي ليا جديده. يلاه كنا تفردو الجيرة. هادي هي البياسه. دابا حنا راه فوق تيشكا تقريبا، مبقى لينا والو نكملو تيشكا. كي تشوفو معايا دابا حاليا مزيان، كي قلت لكم حاليا مزيانه. شوف ملي كدير هاد الديكالات ديال الهوندا، الديكالات ديال الهوندا تولي بحال الهوندا. الفرق بيناتهم هو الطابلو، هذا الطابلو اللي كبير تبارك الله، راه كاين شي طابليط صغيرة، c'est pas grave. هذا هو العائق الصناعي الماكينة. شتي هاد الماكينة إلا كانت صبارة راه شاب ولا هاد الموتور هذا صراحة. ايوا هذا ما كان تقريبا راهي جوج ولا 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 منظر لا يوصف. إنهم الغنائم والماعز، الراعي ديالهم الراعي. تبارك الله ما شاء الله. حتى العيد الكبير تانا ويطلعو تاني يديرو الكرون، يوليو ب80 و5000 درهم، 100 120. ما شاء الله، راه هادشي اللي زوين. خوت هاد المنظر راه ما تشوفوش الا ما سافرتيش ليه، الا ما سافرتيش ما غاديش تشوف هاد المناظر هادو. هما القطيع راه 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 راه. يلا خويا نشربو قهوة ونكملو البلاد. واحد le chien de garde، نزوم اليه هو بعدا. ها هو هذا هو le chien de garde. كانت راهم جداد. هو خويا الله يحفظك توب، شكرا. انا موس بعدا. صحة بسم الله. ماضي السلامة. والو أنا جاي لكم، أنا جاي. هادي اللي غتكمل لينا طريق السفر. ناطي الله يرحم والديك، الله يسر، شكرا، بارك الله فيك، الله يحفظك. بسم الله، شربنا قهوة دابا. بسم الله. ضربنا بها 117، 117. مشاو جوج شراطي دابا. بسم الله. الله يحفظك، انيا كلشي بخير. لا لا، عرفتي راه معلم. شوف، جاي نشوف الوالدة وبغيت صله الرحم. قرب راسك. demi-tour. قرب راسك. ما عنديش الوقت اصاحبي، راهي يشفر. خطفه مزيان والله الا مزيان. انيا كلشي بخير، شتا؟ كلشي بخير. أنيا. انا غادي تمشي ندير شي فوتوكوبي شي لعيبات، كرا مقزيت، كرا انتي كرا. والله الا فين طلع اش قلت؟ والله العظيم. ملي ما جاوبتيش l'appel الاولى كنت ديك الساعة في غرام. بلاتي تندير غير les زيات. وصلت لي غرام. داكشي علاش هزيتو. دروك قلت بلاتي ندير les زيات. هذا كان قال لي غادي للبلاد، واش باقي في البلاد ولا طلع؟ والله الا قلت واش باقي في البلاد ولا طلع. انيا. الحمد لله، كنت كنسولك انت واش باقي كورت؟ ما كورنا ما والو، صافي داكشي جمعنا وطوينا. علاش؟ وتتجي حيت ما الدراري مشتتين، لا الدراري مشتتين. على سميتو ياك بعدا كاين هذيك باقا رسميه. هادشي كمال قال لك سيرو تا سميتو راه كاينه الساعه، قال لك راه حنا غنفيكسيو الساعة عنده، قال لك ما غنزقلوهمش كل سيمانه سميتو. صافي حنا مشتتين، والله الا بخير. ماما الدار ما الدعوة. والله الا لا، الحمد لله، لا الحمد لله كيديروا عزري كيكبر شوية. يا صافي. ثلاث الناس. السلام عليكم، جمعة طويل. لاباس يعني هادشي فيه الصداع. انا باقي يا الحال. هادشي فيه الصداع الشباب. شوف، ما عندك ما دير. هذا صاحبي كتعيط على شي ما عندك ما دير حيتاش ما بغيتي شي حاجة ديرها في مراكش مادام مزيان. مراكش انا نهار الحد الا بغيتي تجي. انا الحد، هاد الحد هذا. هاد الحد جي سميتو. الحد كانت عندي الجلبه نهار 27 اللي هو الاثنين. جلت عليه الاثنين الاخر، راه هي بغيت نضرب عليه الجلبه، بغيت نطلع. اثنين هانيه زعما، هانيه لا. خرتها قال لك هانيه، هي هو شي قبلوا لي يضربوها لي هنايا. ما عرفتش يقبلوها ولا ما يقبلوهاش، حيت انت محسوب على مراكش. راه هاد ضربتي ال système الاولين في مراكش وجاي عندنا. واحد السويقيه سير فين غادي سرحانه. جيت نشوف واحد الدري كاين في الطريق، الدري هذا راه جاري هنا وجاري في مراكش، ولكن هذا هو الصديق، هذا هو صاحبي. ايوا جيت نشوفو دغيا. بين ما نمشي للبلاد. ما بقى ليا والو، قلت لكم ما غادي نوقف شي وقفه. oh là là، نمشي. راه هي البياسه، البياسه، اللهم بارك. طوموبيل. انا بغيت ندير هذاك، بغيت نشري هادي ال i 200 i، راه هي اللي شاري الدري. هي اللي بغيت ناخذها زوين. ولكن اش بالطوموبيل؟ موتور ماشي الطوموبيل. بغا نجا سميتو دابا اش ولا دار. احطك نشوف. راه فلوس كان الدغ غير الدغ. ياخذ هذاك. انت والله لا يزدت تو تورتسو تورتسو غاية. الله، السلام عليكم. البروك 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 عند البوس. بسم الله. بسم الله. بلاتي اخويا، حنا ضاربين الطريق. ما كاين واحد الفني نجيب سميتو جيب فلايا صافي نشفات النفخ. ايه تقول سماك. الله اخويا الله. عرفتي هاد الجوال معلم. هي ملي ما تيجرو السطوره هي هادي. واخيرا الخوت وصلت بخير وعلى خير. جيت هنا وقف حدا هاد الدار، هاد الدار اخويا هي فين كندوز العطال. المهم الصغر ديالي بدا من هنا، من هاد الدار هادي، هاد الدويره هادي من القدام من لهيه. فاش كنت جاي من ال chantier من لهيه، هادي هي الدار فاش كبرت. يا سلام، دابا راه حيت ما فيها حتى واحد. ايوا جيت نوريكم هاد المنطقة. هاد المنطقة راه ما معروفاش، لكن اللي كيجي طريق ورزازات مراكش غتبان ليه البلاكه في الدخلة، دوار تيورجدال، دوار إيزوغار. راه المهم هاد السميات راه امازيغيين. ايوا جيت نصور لكم الدوار فين دوزت الطفولة ديالي. يا سلام، كاينه واحد العوينة كوما مشى الحال، بغيت نهبط واحد العوينة لتحت مرة اخرى ان شاء الله. هذا هو الدوار، دوار تيورجدال، جات في الطريق ورزازات، يعني دوار متواضع بسيط، الناس ديالها بسطاء. ايوا هذا ما كان، نمشيو دابا الدار فين كاينه الوالدة عندي انايا باقا لقدام. غنوريكم عاوتاني الدوار من جهة اخرى. دابا كنت لقدام لهيه فين كاينه ديك الطوموبيله البيضاء، غادي تبان لكم من هنا راه هي. دابا جيت من لهيه، دابا انا وسط الدوار تقريبا وسط الدوار. هنا ساكنين هي العائلات بيناتهم. هذا الدوار كتلقى شي 7 العائلات هنا، 8 على حسب، تيكونوا ولاد فهمتي، ولاد العمام وغادا المسيرة. الدار ديال عمي يعني خو باجتي الله يرحمه، فهمتي. الدار ديالهم هنا، هادي دار ديال واحد العائلة، هادو عائلة هادو. عاوتاني جينا من هنا تلقى العائلات بيناتهم. كبير اللهم بارك، ماشي دوار صغير، ولكن جا كي قلت لكم ما معروف، دوار بسيط عادي بحال اي دوار في شي بلاصة. الثقيل هاد الوقيته هادي. دابا راه عندهم قال لك الصهد ما جاوش ل 46 و 47 تقريبا، هادي شي 32 تقريبا في الحرارة دابا، شي 32 30 32 اللي كاينه. ايوا المهم انا باقي غادي لقدام، باقي صافي وصلت تقريبا، انا وصلت للدوار هو هذا. يعني الواد لهيه كاين الناس تيحصدوا ليه تي سميتو الجنانات وداك الشيء. سير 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 دوار. المهم بقى حتى الاخر مورا الجامع، صافي الدوار تيتحبس تما مورا الجامع، كاين تما شي ديور. هذا هو دوار تيورجدال كيف طريق ورزازات. عاوتاني عندك هنا المقبرة، الديور، صافي. هذاك الجنانات اللي كاينين تما هما اللي مخطرين هاد الدعوة هنا. يعني شحال باقي لينا من هنا من ال centre ورزازات؟ تقريبا شي 45 كيلومتر وما 48 كيلومتر، ولا المهم ما بين 40 حتى 45 تقريبا. هادشي اللي باقي لنا الورزازات من هنا. يعني كي قلت لكم في الاول ما جيناش حنا في ال centre، حنايا في الدوار. سير دابا راه واد بين هاد الشجر هذا، واد تيز direct فيه شوية الماء، هادشي اللي بان ليا في الطريق. راني وصلت انا فين ساكن تقريبا، انا ساكن الفوق، هذيك هي الدار راهي. لقد وصلت بسلام. تحية لخالي، دار خالي الثاني، وهنايا دار ولاد عمامي كاملين. تحية لولاد عمامي الا شافوا هذا الفيديو، تحية لكم كلكم من الصغير حتى الكبير. ايوا دابا عاوتاني ليه مولين الدار كيطلوا لقد. ايوا هادشي اللي كاين. المهم بياسه راه زوينة اللهم بارك، بياسه ناضيه، ما عندي ما نقول. تحياتي.